على نظرة عينيها الفتحة طيقان روحها تنحت في قلبي حبي يجنن. بنت مش عادية، من أول ضحكة خدتني معاها في زحمة روحها المليانة حنان، لقيتني بغمض عيني وافتح دراعاتي بكل آهات الشوق، رسمت عصفورتين فوق آخر فرع في شجر التوت بتميل على حيطة بيتهم. أنا مستني، فتحت عيني لقيتني قصاد ملاك من الجنة بضحكة طرية بتقولي يحنن، بنفس الضحكة اللي بترقص شفايفها وبتحضن أول حرف راح يتسرسب ويتبت في أذان الفجر على بال ما الشمس تنزل تفرش نفسها في صحن بيتنا وتطبطب على كل عيال الحارة، تكون ضحكة حبيبتي فردت جناحها لملمت كل دموع أحلامهم. طبعا ما نسيتش أبرق ضحكة لابن جارتنا اللي يدوبك راح يسنن في عز الموت، وخيالي بيقصر ويلم نفسه من حواليا يتكعبل ويقعد جنب الحيطة يعيط. في عز الموت أنا بالفعل بموت في جلدي، بترعبني فكرة إني بحب في سري، إني محدش يعرف عني أيها حاجة، إني لسه بريء. بترعبني فكرة إنهم حيعرفوا لو بصوا في عينيا، وإن العين فضاحة، مع إني ببقى راجع آخر الليل متعبي شوق واخد روحي وململم دراعاتي حواليا وبأحلى أغاني الحب بدندن. شكراً.